كتعاني من الكحه المزمنه، ما خليتي ما درتي في الوصفات الطبيعيه، ما خليتي سيروات، ما خليتي فانيد، حتى شي حاجة ما نفعت معاك. اليوم غنشارك معاك واحد الوصفة طبيعية كانوا كيستعملوها الناس ديال زمان، البديل ديال ال sirop بمكونات طبيعية متواجدين في كل بيت. الا درتيها غترجعي عندي وغتشكريني عليها. ما كايناش شي اخت عطيتها ليها وما رجعتش عندي وقالت لي تشافات. ان شاء الله تكون هذه هي السبب ديال الشفاء ديالكم. غير جربوها البنات، ما غاديش تندموا عليها نهائيا. من اول استعمال غتلاحظوا الفرق. كذلك الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ما تنسايش الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. وعافاكم البنات ما تبخلوش عليا ب les likes، les likes هما اللي كيشجعوني وكيشجعوا القناة باش دائما نجيب لكم جديد الوصفات اللي كيكونوا ناجحين 100%. وبلا ما نطول عليكم دوزوا الوصفة ديالنا ديال اليوم على بركة الله. المكونات الاساسية اللي غنحتاجو في الوصفة ديالنا ديال اليوم، غنحتاجو الفيتا. بالنسبة للفيتا هذه اللي كتكون طويلة او لا اللي كتكون دايرة، اللي متوفرة عندك. هاد البيضة هذه الفيتا البيضة هي اللي كتعطي واحد النتيجة رائعة، عندها فوائد كبيرة على الجسم ديالنا. منها انها كتزول لينا بالضبط في هاد الوصفة هذه، كتزول لينا الالام ديال الراس، كذلك كتزول لينا الكحه المزمنة او لا الكحه اللي ما خليتي ما درتي ليها السيروات، درتي ليها فانيد، او لا ما عندكش باش تشري السيروات ديري غير هاد الوصفة هادي، سواء ليك او لا لوليداتك، ما عندها حتى شي اضرار، ما عندها حتى شي زعما شي حاجة اللي غتاثر عليك من بعد. هنا غادي نستعمل جوج يكونوا متوسطين الحجم او لا وحده تكون كبيرة، يا اما جوج الفيتات صغار يا اما وحيده تكون كبيرة. غنحيد لها بطبيعة الحال القشور ديالها. وكذلك غادي نحتاجو للبصل. البصل حتى هو عنده فوائد كبيرة للجسم ديالنا. الناس اللي كيكونوا كيعانيو من نقص المناعة او لا اللي كتكوني كتعاني من الكحبه او لا الكحه اللي ما كتبغيش تحيد، فما عليك الا البصله. البصله اللي كتعالج لينا دوك الميكروبات اللي كيكونوا، كذلك كتعالج لينا الام ديال الراس، كتعالج لينا الارواح. فاش تكوني مريضه فهاد الوصفة هادي كوني اكيدة انها غتعالجك ومن اول استعمال. هنا غناخذ هاد ثلاثة ديال الخضيرات وغادي نغسلوهم مزيان مزيان على هاد الشكل هذا، نغسلوهم من ديك الغبار وداك داكشي اللي كيبقى فيهم، وغادي نقطعوهم قطع صغيرة. ضروري تقطعوهم قطع صغيرة على هاد الشكل هذا باش كيجونا ساهلين في الاستعمال ديالهم. وكذلك غنحتاجو الكاسرونه اللي غنطبقوا فيها الوصفة ديالنا. نحتاجو الكاسرونه وغادي نخوي فيها هاد البصل، وكذلك غناخذ حتى الفيتا او اللفت وغادي نقطعوهم قطع صغيرة. حتى هي غنقطعها قطع صغيرة على هاد الشكل هذا، بحال شكل كيف قطعت حتى البصل، باش كما قلت لكم تجينا سهلة في الاستعمال ديالها. وكذلك غادي نحتاجو للملح، نحتاجو ملح الطعام. كنستعملوا الكمية على حساب الذوق ديالكم، واش كتبغيو الملحة بزاف او لا غير شوية. انا هنا استعملت تقريبا واحد نصف ملعقة، يعني معلقه ما عمراش، تقريبا واحد نصف معلقه صغيرة ما عمراش ديال الملح. وكذلك غادي نحتاج حتى الكمون، الكمون حتى هو استعملت واحد نصف ملعقة، كيبقى اختياري. الملح والكمون كيبقاو اختياريا. وكذلك غناخذ واحد الورقة ديال اوراق الغار او ورقة سيدنا موسى، حتى هي كتبقى اختيارية، من الافضل تستعملوها، كتعطينا واحد الطعم لذيذ. هنا غادي نحتاجو للماء عادي، ماء صنبور، ماء عادي، غادي نغطي به هاد الخضيره ديالنا وغادي نوضعوه فوق النار تكون هادئة على هاد الشكل هذا. كنوضعوه فوق النار تكون هادئة. وكذلك غنحتاجو لواحد جوج قرنفلات اولا المسمار، غير واحد جوج فقط، ما تكتروش منه، هو ما كيبغيش كتير لانه واعر على الجسم ديالنا، وفي نفس الوقت كيعالج لينا الكحه وكيعالج لينا الالام الراس. هنا استعملت جوج، غنخليهم كيطبخوا. وكذلك باش ما يفيض ليناش زدت غير واحد شوية ديال زويته العود اولا زيت الزيتون، غير واحد شوية، حتى هي اختيارية هكذا باش ما تفيض ليناش، وحتى هي كتعطينا واحد الطعم اللي لذيذ. بالنسبة اليوم غادي نصاوب معكم واحد الحساء اولا بحال شكل صوبه اللي اولا شوربة اللي رائعة جدا، كتعالج لينا وفي نفس الوقت عشاء رائع جدا، وحتى الطعم ديالها ماشي شي طعم اللي ما زوينش، الطعم ديالها لذيذ، تقدروا تستعملوها في اي وقت. من بعد ما طبخ لينا الخليط جيدا وهذوك الخضيره ديالنا رطابت ما بقاتش قاصحة، غادي نحيد هاد الوريقه ديال سيدنا موسى اولا هاد اوراق الغار، غنزولوها ما غنبقاوش نستعملوها. وغادي ناخذوا هاد الخضر هادو كما كتلاحظوا، غادي ناخذوهم وغادي نطحنوهم. بالنسبة للقرنفل حتى هو شوية كي تيطحن بصعوبة، تقدروا تحيدوه كما انكم تقدروا تخليوه. هنا من بعد ما طحناهم جيدا في ال mixeur، طحنوهم على هذا الشكل هذا، تقدروا ديروهم هكذا صاينين ولكن ما كيجيوش زوينين. غادي نحيد هاد القرنفله لانها ما طحناتش ليا مزيان، غادي نزولها. الشوربة كتجينا على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. بالنسبة لي انا هذه فاش نكون مريضه كنشربها قبل ما نعس، يعني كنشربها للعشاء، كتجي لذيذة وصحية وكتقوي لينا المناعة، تتعالج لينا الام الراس، الزكام، وكذلك الكحبه. تقدري تستعمليها ما تستعملي لا sirop لا حتى شي حاجة، غير هي وتشربيها وتنعسي، غادي تحسي ان النهار الاخر تعالجتي وغتحسي بالراحة. تقدروا تستعملوها الناس الكبار وكذلك استعملوها حتى الوليدات الصغار، ما عندها حتى شي اضرار نهائيا، حتى الطعم ديالها لذيذ، ماشي شي طعم اللي ما تقدريش تاكليه. انا كنحط لكم هكذا الفيديو وفي نفس الوقت راه كنشربها لذيذة بزاف، غادي تولي معتمدة عندكم بلا ما انكم تحتاجوا تداووا بها، غادي تولي معتمدة عندكم رائعة جدا. وكذلك كتقوي لنا المناعة، خصوصا الا زدتوا فيها شوية ديال الزرارع بحال النافع، بحال الزنجلان، بحال زريعه الكتان، هكذا مرة كنرميهم فيها، حتى هي رائعة كتقوي لينا المناعة خصوصا في هذه الايام هذه. حاولوا تستعملوها بكثرة، من اروع ما يكون. كذلك الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ما تنسايش تشتركي عندي وتخلي لي ال like هكذا باش كتشجعيني، وتبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء والاحباب كي تعم الفائدة. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.